السلام عليكم احبائي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه زفيرة كوزين. احبائي الاعزاء، نقول لكم سمحوا لي طولت بزاف هاد الخطا براسك 2 موا. نقول لكم مرحبا بكم مره ثانيه. اليوم اخترت لكم نعملوا بيتزا هذه ولا لي زونفون اللي يحبوا لا بيتزا مع سخانه هذه تو الموند فيغ مونجي. اليوم ان شاء الله pourquoi pas une pizza خفيفه ظريفه. Alors pour نبداو d'abord la sauce. هنايا عندي 1 كيلو دو طوماط، عندي كيلو من الطماطم ولا كيلو نتاع الطماطيش، عندي اوسي هكذا دو برونش تاع الزعتره هايك تشوفوا، عندي حبيبات هنايا بخاص تاع الثوم، عندي بصله قسمتها اون دو، سي فاكولتاتيف اللي يحب واسعه يحب لا. اوسي درت مرفه تاع زوج تاع زيت زيتون، اوسي حطينا مرفه وشويه حطينا الملح، مرفه تاع قهوه كحله، اوسي تاع السكر لو سكر كيغا كافي دو سكر بلس مرفه هكذايا تاع شويه تاع لاكري. هذا مكان ونحطوهم على نار قليله هدوء بيان سور، خلوهم يتقلاو بالعقل. ابري on va tout mixer. Déjà les dire pour la tomate احبائي vous pouvez يعني رابي، ماشي مشكل اللي تحب ترابيها اللي تحب توسعها هكا سي بلو فاسيل تجيكم هكذا روعه. الوغ نسبق نحط هديه على نار هاديه ونروحوا لاباط. الوغ هنايا بعد ما حطينا لا صوص تاعنا راهي تتوسع على قلنا يطيب على نار هاديه. نولو لاباط. بور لاباط عندنا 1 كيلو دو فارين، نعطيكم القياس فوفلون برك دي فوا على بالكم كي نمد لكم القياس تقولوا لي هذه ولا سي توجور تشوفوا لا فارين سي لابسورباسيون دو لا بات ولا لا فارين كيفاش تكون. نعاود نولي لا ريسيت. بسم الله. قلت 1 كيلو دو فارين. هنا عندي زعتره اللي سي توجور سي فاكولتاتيف، انا باك نحب لي زيرب هكذايا نحطهم. عندي هنايا مرفه كبيره تاع الملح اون كوغ سوب، عندي مغرفه كبيره وشويه تاع خميره البولونجي اون كوغ سوب اوسي تاع la levure boulangère plus un peu de sucre une cuillère à café. Voilà. هنايا حنوزن لكم الزيت، نوزن لكم دابور الزيت هنايا باش تشوفوا دو بريفيرونس نحط لكم في الكاس فوالا باش نشوفوا كومبيان حيجينا 150. بسم الله. قلنا 150 non voilà. انا درت 154 حنقص يا ربي لي 3 كمية هادوك سي با غراف، انا نقص باسكو جاني 150 فوالا. راكو تشوفوا هنايا المفو على 1 كيلو لازمنا 150 غرام يعني 150 غرام. راكو تشوفوا الكاس تاعي شحال خدالي اهو بريسك كاس وشويه يعني كاس ربع فوالا. الوغ دوك نروح للماء اوسي بور 1 كيلو نحطو توجور 45 غرام بو. بسم الله. نبداو توجور قلت بالماء السائله. بسم الله. الوغ ندير لكم شحال طلع لي 450 تاع الماء. نبدا عندي اهو كاس معمر نحطو. بسم الله. كاس نزيد فوالا، هذا كاس معمر لو فون وهذا بريسك 2 فيغ فوالا. نزيد بولونجي اللي قلت حطيت مغرفه، نحط مغرفه تاع السكر، مغرفه تاع قهوه كحله فوالا. نحط الزيت ديالي نتوما جاكم بزاف يمكن بزاف زيت فوالا لا سي لا ميزير اكزاكت شويه هكذا ديزير سا نو دون بون غوف الاخر تاعنا
فوالا نخلط كاع هاد المكونات. هادي واحد العبر راكم تشوفوا قلت لكم نخلي 5 دقائق كالعاده كما نوفى ندير لكم الطريقه للخبز والبريوش دوزا. يا 5 دقائق لو طون جو ديباغاز هادوما ونحطو الفارينه. الوغ دوك هنا الخليط تاعنا شحال نسي نديرو في لافارين. بيان سور الكميه تاع الملح عندنا غرفه تاع الماكله تاع الملح هاي فوالا نحطها في الفارينه. هنايا موزونه عندي 20 غرام. توجور في الكيلو تاع في المخبوزات باش نقول لكم توجور في الكيلو عندنا 20 غرام، يعني في الكيلو تاع لافارين عندنا 20 غرام تاع الملح. فوالا نروح دوكا لهاد السوائل اللي حطيتهم دوك نخلطهم في لافارين. انا بما حطيت الملح السوائل تاعنا نجيب نحط غير بالعقل هكذايا. بسم الله نخلط نحط في الوسط بيان سور توجور او ميليو ونبدا هكذا برك نطنبرك لافارين تاعنا هكذا برك. نزيد كان ما كفاونيش شوفوا نزيد الحله. انا عطيت لكم يعني قيس بصح راكم تشوفوا نكملوا كامل. فوالا نخلط الملح هكذايا. نشوف هنا النبات تاعي ما شاء الله. لو غرام جاو كما كنتو تشوفوا سوا نحط تصبحولي نحط هنايا دوك هكذايا. راني قاعد في القاع هدايا نحيه كاع هكذا ونحيه كامل هكذايا باش نعاود ندخلو في لاباط هكذا ما نرمو حتى حاجه. لاباط كيما كنتو تشوفوا تجي شويه خفيفه هكذا ما شاء الله. فوالا هنا بعد ما طبقت لنا صوص طماط جيبي لا ميكسي ان بتي بو. فوالا هنايا شوفوا جاتنا ما شاء الله خضرا ميم ريحه تاع الزعتره روعه. دوكا مع هذا نحيها تبدلنا بيان سور كي تحبوا تجيكم هكا نار قليله بالزيت هذاك وهذاك الزيت ويفو با تزيدوا لها لا الماء لا والو. يا ربي 10 مينوت تطفوا عليها ان شاء الله. نخرجوا لها هنايا دو كاري كبار هنايا. شوفوا لا صوص ما شاء الله كيفاش خاصه. نحطها هكذا دو دوك انايا درت كاين عندي فلفل حلو فلفل حار شويتهم وكل واحد واش يحب يزيد. شوفوا لا طماط ما شاء الله كيفاش خضرا. انا كنشوفوا شفتوا بلي ما درتش طماط كونسير ولا الطماط العاديه شفتوا ماشي هكا تجي بنينه. نكمل الثانيه ثاني هنا دوكا كما راكم تشوفوا البيتزا كاري تاعي واجده. انا بعد ما حطيت شويه فلفل زيتون توسا هذه العاديه وهذه بيان سور الحاره. انا من عشاق الحر بس فقست لها هكذا حبيبات تاع الكويت هكذايا. الوغ نطيبوها ونشوفوا في هذا الفيديو. لحقنا الى نهايه الفيديو. ولا البيتزا كاري تاعنا ما شاء الله درت روعه. شوفوا الطماط تاعها شوفوا لاباط كيفاش جات.